هذوك المؤثرين اللي مشاو لقطر، كيفاش مشاو لقطر هذوك المؤثرين؟ واش مشاو يجمعوا اللايكات ولا شنو مشاو يديروا؟ راه غيكونوا باينة مشاو يجمعوا شوية الفلوس، القطر راه فيها الفلوس، فهمتيني؟ ونشوفوا حنا هاد الشعب ديالنا اللي ما مشاوش شنو نقولوا عليهم؟ نقولوا المؤثرين هذوك صحاب افلام قصيرة وهذوك صحاب هما اللي دايرين ضجه دابا حاليا. هذا الشيء من اليوتيوب، من الفلوس ديال اليوتيوب، باينة الفلوس ديال اليوتيوب هما اللي تيخلصوهم، هما راه جامعين الفلوس. ها على التفاهم كان حتى شي حاجة اللي منفعه ديالنا ولا شي حاجة اللي تزعمنا هذيك الساعة مرحبا. دابا راه ما كاين ما يدار، دابا خربقه زربقه وهي وصلات عندك. تيشدوا فلوس كثيرة اليوتيوب، بس سهلتيهم صحاب يوتيوب. يوتيوب عندهم الفلوس اصاحبي، باش غيركب، باش غادي يسافر، باش غياكل، باش غيشد l'hôtel. وسهلتي l'hôtel ديال القطار، عرفتي شحال دير؟ ها ترى باش عاوتاني تمشي حتى لقطر تفرج في كاس العالم راه خاصك حاجة اخرى عاوتاني. هاد صحاب التفاهة بزاف كثرات كثرات، باش كلهم هما تيمولوا ريوسهم، شي تيمول شي تيزعم شي تيبارطاجي شي وغاده. هما راه تيبارطاجيو لبعضياتهم، تيعاونوا بعضياتهم وتيضاربوا بعضياتهم، تيديروا راسهم هادو مضاربين وكذا، فهمتيني؟ ولا دخلين الفلوس وحنايا مقلوبة علينا القفه. داو المؤثرين وخلاو الصحفيين، راه الصحافة هما اللي خاصهم يمشيو ماشي المؤثرين. واش مؤثر واش مؤثر قاري على الصحافة؟ راه الصحافي هو اللي قاري على الصحافة، هو اللي خاصنا نعطيو اهمية، هو الاول. اما تجي تشوف هاد المؤثرين راه ما لهم حتى علاقة بعدا، كاين خصهم يبقاو في المغرب يشجعوا من المغرب من القهاوي وكذا، بلا ما يمشيو حتى لتما. الصحافة هما اللي خاصهم يمشيو تما، هما اللي خاصنا نعاونوهم، هما اللي تيوصلوا لنا الجديد. خويا اش غنقول لك، المؤثرين يعني ماشي في المحل ديالهم، يعني حنا بغينا مشجعين اللي غيكونوا كيموتوا على حب الفريق ديالنا. لحقاش ديك المؤثرين يعني من خلال غاديين باش يطلعوا كما كنقولوا حنا بالدارجة ديالنا ال buzz، يعني كيعملوا الفيديوهات باش يطلعوا ال buzz، يعني كيخلقوا واحد الجو الخاص بهم هما، ماشي الخاص بالكرة القدم. يعني انا ضد ديك الفكرة هذيك، وانا بغيت واحد النقطة نركز لك عليها. انا كنتمنى هذا ال message هذا يوصل لسي فوزي القجع، يعني يخصص طائرات من المال ديالو الخاص ولا من المال ديال الجماعة، يدي الدراري مشجعين اللي الحب ديالهم كرة القدم. كاينين الدراري كيموتوا على الفرقة، كيموتوا على الحب ديال المنتخب الوطني، هادوك برافو عليهم، يشجعوهم ويمشيو. اما هاد الفكاهيين هاد اللي كيبغيو يديروا ديك السوشيال ميديا، يعني ضد الفكرة ديالهم يمشيو واخاي، ويسمحوا لي بزاف الا شافوا شي واحد هذا الفيديو، سمحوا لي انا كنهضر ماشي بالعاطفه، كنهضر بالحب ديالي على الفرقة ديالنا المنتخب الوطني المغربي. كنقول لك 100% مزيف، لحقاش كون كان ما كانش مزيف راه ما غاديش يبين فيديو وغادي ينشرو، غتبكي بينك وبين الفرقة ديالك وبينك وبين النشيد الوطني. حنا صاحبي راه حياتنا حنا مع النشيد الوطني، قرينا معاه من الابتدائي وحنا عمرنا بكينا. علاش؟ حنا كنبغيو المغرب ديالنا، كنبغيو الوطن ديالنا. باش غادي تبكي يعني ما جاتش واحد وانت كتصور فيديو كتبكي وغادي تحطو في السوشيال ميديا ديالك، هذيك ضد هذه الفكرة هذه. حتى شي واحد ما غادي يخسر مليون د الفرنك من المال ديالو الخاص، ماشي من المال ديالو الخاص. هذا كما كنقولوا كاينين السوشيال ميديا، كاينين يوتيوب، كاين بزاف ديال تيك توك، كيحط فيديو كيطلع له نسبه المشاهدة، من تما كيتخلص. يعني ما كاينش شي واحد غيخلص مليون د الفرنك ولا شحال من المال ديالو خاص، راه impossible. هما يعني بهذا الشيء ديال ال buzz هو مشى لتماك، يعني غيحط مليون، عارف غيدخل 2 مليون غير في فيديو واحد، غادي يبقى يعمل لك فلوغات، غيبقى يبكي لك مع النشيد الوطني. يعني une fois غادي تشوف ديك الفيديو كيبكي غتقول انا ندخل نتفرج، يعني مهما كتدخل تتفرج يعني طلعت له نسبه المشاهدة، هو عوض 2 الملايين ديالو اللي خسر في مليون، عوض 2 المليون ديالو. شي كيمشي يتفرج، شي كيمشي يستافد، تينعرف كاين اللي عنده مؤهلات يعني يمكن له يخلص ويزيد، وكاين اللي مسكين عاد بادي، الله يسهل عليه ولا يسهل على اي واحد. كاين اللي كتصيب عنده مثلا بحال اللي كيكونوا مشهورين، كيكون عندهم واحد مساعدة، مشي اللي كيعملوا لهم الاشهار ديالهم وهذاك، وكاين اللي كيمشي لراسو، وكاين اللي كيمشي يشجع، وكل واحد والهدف ديالو. ما نقدرش نعرف انا كتسمى شنو في قلبه. المهم كتسمى حنا كتسمى يعني اخو ملي كيبكي مع النشيد ديالو، كاين اللي كيكون بصح، وربما يكون بصح، لان ملي كتكون في ديك الموطع هذاك، ملي كتسمع النشيد بلادك وفي وسط الملعب، كتجي لك داك الشيء بلا شعور. بالنسبة للمؤثرين المشجعين اللي مشاو لقطر، منهم باسو، منهم الزبير، منهم الفنان ديالنا موس ماهر، منهم ابن مدينة الفنيدق مراد الحور، مشاو شجعوا المنتخب حتى همايا. بالنسبة للمؤثرين انهم. قادرين، انا bien sûr قادرين، لانهم عندهم امكان المستطاع ديالهم يخلصوا المصاريف. شوف، ملي كتكون شي حاجة من اجل الوطن ما كتبقاش تفكر في المصاريف او لا شي حاجه، راه الوطن اهم شيء، اما المصاريف راه ماشي مشكل. تقدر تكون الجامعة الرياضية ديال جامعه كره القدم برئاسة السي فوزي القجع، اما كاينين مؤثرين انهم اللي مشاو مالهم الخاص. بالنسبة انا عجبني ذاك المحتوى اللي داروا، تخصهم انهم يجيبوا ناس اختصاصيين في الرياضة باش يعطيونا حتى حنا كمتتبعين القنوات الرياضية نعرفوا، يزيدونا افكار، يعرفونا على المنتخب الوطني والتحليل. اما بالنسبة للمؤثرين ما يكونش بحال وانس، بحال صحفي مختص في الشان الرياضي، ما يكونش عنده تاثير ككوميدي، ماشي بحال صحفي مختص في الرياضه. انا كنتمنى انه يكون رياضي صحفي احسن من مؤثر رياضي.